إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليمًا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن الغفلة أيها المؤمنون، إن الغفلة عن الدار الآخرة مرض من أخطر الأمراض، مرض أصيب به كثير من الناس، قد غفلوا عما خلقوا له وانشغلوا بما خلق لهم. ولقد حذر الله من الغفلة وأهلها، فقال سبحانه: ولا تكن من الغافلين. وقال سبحانه: وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. وقال سبحانه: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. وقد ابتلي كثير من الناس اليوم بالغفلة، فقصروا في الواجبات ووقعوا بالمحرمات وتعلقوا بالدنيا وركنوا إليها، فطالت آمالهم وساءت أعمالهم، ونسوا الآخرة وغفلوا عن الاستعداد لها. ولقد دلنا نبينا صلى الله عليه وسلم على دواء نافع لهذا المرض الخطير، ومن جرب هذا الدواء استيقظ قلبه من الغفلة، ومن جرب هذا الدواء النافع استيقظ قلبه من الغفلة، ونشطت جوارحه في العبادة، واستعد لآخرته ولم ينخدع بدنياه. وهذا الدواء أيها المؤمنون هو تذكر الموت والتفكير فيه والإكثار من ذكره، وهذا والله دواء لغفلتنا، هذا أعظم الأدوية لغفلتنا التي نشتكي منها، وأعظم حل لمشكلتنا، وهو الدواء الذي استخدمه الصحابة رضي الله عنهم، فتفوقوا علينا في العبادة وتميزوا عنا بالمسارعة إلى الخيرات والأعمال الصالحات. قال صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هادم اللذات الموت، أكثروا من ذكر هادم اللذات الموت. هذا هو الحل أيها الإخوة، هذا هو الدواء النافع، وهو الذي لا نريده ولا نريد أن نفكر فيه ولا نريد أن يذكرنا أحد به. ووالله الذي لا إله غيره لا يمكن أن يستقيم العبد على طاعة الله حتى يجعل الموت نصب عينيه يفكر به بالليل والنهار. ومن غفل عن الموت غفل عن العمل، ومن غفل عن الموت غفل عن العمل، ومن غفل عن الموت غفل عن العمل، وتكاسل عن الطاعات، وقسى قلبه، وتعلق بالدنيا، وخسر الآخرة. وهذه حقيقة أيها الإخوة، هذه حقيقة لا يمكن إنكارها. قال بعض السلف رحمه الله: من أطال الأمل أساء العمل، ومن قصر أمله حسن عمله. وأنتم ترون حالنا اليوم، ترون غفلتنا اليوم، وترون زهدنا
زهدنا في الأعمال الصالحة، وترون تكاسلنا عن الواجبات، وترون اقترافنا للمعاصي والمحرمات، وترون أننا لا نتأثر بالمواعظ، وإذا تأثرنا فلفترة قصيرة ثم نعود إلى الفتور والكسل مرة أخرى. نسمع خطبة الجمعة فنتأثر قليلا، فلا تأتي صلاة العصر إلا وقد عدنا إلى التقصير والكسل والفتور مرة أخرى. نسمع الموعظة فنتأثر بها ساعة أو ساعتين أو 3 على الأكثر، ثم نرجع إلى ما كنا عليه من المحرمات والتهاون في الواجبات. والسبب يا إخواني هو نسيان الموت، والسبب هو نسيان الموت، السبب هو نسيان الموت وعدم التفكير في الموت. هذا هو السبب الذي لما غاب عنا أصبنا بالغفلة عن الآخرة، نلهث وراء الدنيا وكأننا مخلدين، ونتهاون بما أوجبه الله علينا وكأننا لن نموت. ومن أراد النشاط في العبادة فليكثر من ذكر الموت، فإن ذكر الموت يلين القلوب القاسية ويهون الأعمال الصالحة، ويذكرنا بيوم القيامة، يوم الحشر والعرض والميزان والحساب والصراط. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم 10 فقام رجل من الأنصار فقال: يا نبي الله، من أكيس الناس ومن أفضل الناس؟ من أكيس الناس يا نبي الله؟ يعني من أحزمهم ومن أعقلهم ومن هو أفضلهم؟ قال صلى الله عليه وسلم: أكيس الناس وأفضل الناس أكثرهم ذكرا للموت وأكثرهم استعدادا للموت. أولئك الأكياس ذهبوا بشرف الدنيا والآخرة، أولئك الأكياس ذهبوا بشرف الدنيا والآخرة. أسمعتم الجواب؟ أسمعتم هذا الجواب النبوي البديع البليغ؟ أكيس الناس هو أكثرهم ذكرا للموت، وأعقل الناس هو الذي يفكر كثيرا بالموت، يفكر به بالليل ويفكر به بالنهار ويفكر به قبل أن ينام ويفكر به بعد أن يستيقظ، يفكر به دائما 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 حتى لا يغفل عن المهمة التي خلقه الله من أجلها، حتى لا يغفل عن المهمة التي خلقه الله سبحانه من أجلها. وقد قال صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه، يعني اتهمها. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. فلا تغفل عن الموت يا عبد الله، لا تغفل عن الموت، لا تغفل عنه فإنه يطلبك، لا تغفل عنه فإنه في طريقه إليك. قال الله سبحانه وتعالى: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وقد روي أن ملك الموت دخل على داود عليه السلام فقال له داود: من أنت؟ قال: الموت. أنا من لا يهاب الملوك ولا تمنع منه القصور ولا يقبل الرشوة. قال: فإذا أنت الموت؟ قال: نعم. قال: أتيتني ولم أستعد بعد. قال: يا داود أين فلان قريبك؟ أين فلان جارك؟ أين فلان وفلان؟ قال: قد ماتوا. قال: أما كان لك في هؤلاء عبرة لتستعد؟ أما كان لك في هؤلاء عبرة لتستعد للآخرة؟ الموت في كل
كل يوم ينشر الكفن، ونحن في غفلة عما يراد بنا. لا تطمئن إلى الدنيا وبهجتها وإن توشحت من أثوابها الحسنة. أين الأحبة والجيران؟ ما فعلوا؟ أين الذين هم كانوا لنا سكنا؟ سقاهم الموت كأسا غير صافية فصيرتهم لأطباق الثرى رهنا. فأكثروا من ذكر الموت عباد الله، أكثروا من ذكر الموت، هذا هو علاجكم وليس لكم علاج غيره. فإن الإكثار من ذكر الموت فضيلة وسنة، وهو هدي الصالحين، وهو دأب المتقين، وهو من أكبر العون على طاعة الله سبحانه والبعد عن معصيته، وهو سبب عظيم يستعين به المسلم على الاستعداد لآخرته. قال أحد السلف رحمه الله: من أكثر من ذكر الموت أكرمه الله ب3 أشياء: تعجيل التوبة، والقناعة في المعيشة، والنشاط في العبادة. ومن نسي الموت عوقب ب3 أشياء: تسويف التوبة، وعدم الرضا بالمعيشة، والتكاسل في العبادة. قال الشاعر: تزود من التقوى فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر، وكم من صغار يرتجى طول عمرهم وقد أدخلت أرواحهم ظلمة القبر، وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري، وكم ساكن عند الصباح بقصره وعند المساء قد كان في داخل القبر. فداوم على تقوى الإله فإنها أمان من الأهوال في موقف الحشر. أسأل الله سبحانه أن يبصرنا وإياكم، أسأله سبحانه أن يبصرنا وإياكم بما ينفعنا، وأن يعيننا على عبادته، وأن يجنبنا أسباب سخطه وعقوبته. إن ربي رحيم ودود. أقول قولي هذا وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وخلانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها المسلمون، إن الوقت هو عمر الإنسان، إن وقت الإنسان في هذه الدنيا هو عمره، وهو رأس ماله على ظهر هذه الأرض. وإذا مضى بعض وقته فقد مضى بعض عمره. قال الحسن البصري رحمه الله: يا ابن آدم إنما أنت أيام، فإذا ذهب يوم ذهب بعضك. يا ابن آدم إنما أنت أيام، فإذا ذهب يوم ذهب بعضك. والدنيا أيها المسلمون هي مزرعة الآخرة، ومن لم يجتهد في زمن الزرع فإنه سيندم في زمن الحصاد. ولا يندم الإنسان يوم القيامة على شيء أعظم من ندمه على تضييع أوقاته في غير طاعة الله سبحانه. قال الحسن البصري رحمه الله: أدركت أقواما كانوا على أوقاتهم أشد حرصا منكم على دراهمكم ودنانيركم. قال رحمه الله: أدركت أقواما كانوا على أوقاتهم أشد حرصا منكم على دراهمكم ودنانيركم. فابدأوا من اليوم يا عباد الله، ابدأوا من اليوم، ابدأوا من الآن، ابدأوا من هذه اللحظة. لا تسوفوا واجتهدوا في الطاعات وتخلصوا من المحرمات، ولا تؤجلوا ولا تسوفوا ولا تؤخروا، فإن الموت غيب
ولعله قريب. والدنيا ليست بدار إقامة وليست بدار نعيم، إنما هي دار العمل، دار العبادة، دار الاجتهاد، دار المسابقة إلى الخيرات والمنافسة في الطاعات والمبادرة إلى الأعمال الصالحات. فاجتهد يا عبد الله، اجتهد ما دمت في زمن الفرصة، اجتهد ولا تكسل ولا تغفل فليس بمغفول عنك، لا تغفل فليس بمغفول عنك. فإن ضعفت فجاهد نفسك، وإن غلبتك نفسك فحاول مرة أخرى، وإن وقعت في معصية فبادر بالتوبة، وحاول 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 واجتهد وحاول ولا تيأس. وإن غلبتك نفسك فحاول واجتهد ولا تيأس، وكرر المحاولة مرة ومرتين و10 و20. وإياك ثم إياك أن تستسلم للشيطان ولا تمل من التوبة. وأنصحك بالالتجاء إلى الله والانطراح بين يديه والتذلل له والافتقار إليه. واعلم أن الله سبحانه لا يخيب من دعاه ولا يحرم من ناداه ولا يخذل من طرق بابه ولا يرد من رفع إليه يديه. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله حيي كريم يستحي من عبده إذا رفع إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين. إن الله حيي كريم يستحي من عبده إذا رفع إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين. فاللهم إنا نستعين بك على طاعتك ونستجير بك من معصيتك ونسألك جنتك ونستعيذ بك من عذابك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ولا تجعلنا أتباعه. اللهم بصرنا بما ينفعنا يا رب العالمين، اللهم بصرنا بما ينفعنا يا رب العالمين، اللهم بصرنا بما ينفعنا يا رب العالمين. اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى واجعلنا صالحين مصلحين يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح منا الباطن والظاهر يا حي يا قيوم. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعل اجتماعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا يا حي يا قيوم. اللهم لا تخرجنا من هذه الدار إلا وأنت راض عنا، اللهم لا تخرجنا من هذه الدار إلا وأنت راض عنا. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا تمحو بها خطايانا وتكفر بها سيئاتنا يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.